الساكتين المعنيين بأن يبينوا للناس ما يحصل في هذه البلاد هي السلطات التنفيذية، بدءا من السلطات التنفيذية والتشريعية، بدءا من مجلس القيادة الرئاسي بأعضائه 8. قد يقول قائل نحن نسكت لأن لنا حسابات. نحن لا تعنينا حساباتكم ولا علاقة لنا بحساباتكم. نحن يعنينا أمر بلادنا. نحن يعنينا أنكم أقسمتم يمينا أنكم تحافظون على وحدة هذه البلاد وأمنها واستقرارها وتقدمها وازدهارها ورخائها، فأين الأيمان التي قطعتموها مع الله عز وجل؟ أنا يا إخواني والله لا أريد أن أتكلم عنهم كلاما مثرب عليهم، ولكن كلام الناصح لهم الحريص عليهم، كلام الحريص والله الذي يريد أن ينجو وتنجو أنت بين يدي الله عز وجل. يجب أن يكون لهم موقف، يجب أن يكون لهم موقفا بين يدي الله عز وجل يصدقون به مع أمتهم ومع شعبهم. ثم مجلس الوزراء ما خرج أحد ولا تكلم أحد. ثم مجلس النواب الذين هم السلطة الشرعية الحقيقية الباقية في هذه البلاد. كل عضو من أعضاء مجلس النواب اختارته الآلاف المؤلفة وحملوه أمانة أن يدافع عن خيرات البلاد، عن وحدتها، عن مكتسباتها. ثم إذا أنت سكت، أين اليمين الدستورية التي أديتها أمام الناس في مجلس النواب؟ وأين الثقة التي منحها لك شعبك؟ أين هذه الثقة؟ ثم لا يتكلم أحد، الكل منتظر متى يتكلم الثاني، متى يقول الثاني، وتذهب البلاد بين عشية وضحاها. أيها الإخوة الأحباب، مجلس الرئاسة، مجلس الوزراء، مجلس النواب، العلماء من أعظم الناس معنيون بهذا الأمر، لأنهم الذين سيمقتهم الله عز وجل ويلعنهم أكثر من غيرهم إن سكتوا على منكر يرتكب